تحية ليه، صوت مزيان على الاخر. يوصلنا للفقرة الموالية في Horizon اللي باش نحكيو فيها على عرض باش يصير ولا زوز عروض باش يصيروا في باريس prochainement، donc بمناسبة عيد الاضحى باش يكون حاضر فيهم فنانين توانسه. ذاك علاش اليوم يحضر معايا بالهاتف سي رامي خماخم، منظم هذه العروض. مرحبا بك سي رامي، شنو احوالك؟ عسلامة ماهر، مرحبا بك ومرحبا بالمستمعين الكل. شكرا ليك، نورتنا في راديو سولي يا رامي. اليوم كما قدمت donc عنا زوز عروض بمناسبة عيد الأضحى باش يصيروا في باريس يوم 1 جوان ويوم 7 جوان. خليك تحكي أكثر تفاصيل على هذه العروض. donc هذه يعني في اطار العيد الكبير، عيد الاضحى، الجمعية الوطنية للتونسيين بالخارج نظمنا، حبينا يعني هكا نعملوا جو نتاع عيد وجو يعني احتفالي. donc نظمنا زوز سهريات. الاولى هذه يوم الاحد 1 جوان باش تكون في العشية من 5 نتاع العشية ل8 نتاع العشية نتاع الليل. باش يكون فيها جزئين، يعني جزء مع مهدي البشترزي، يعني هذا comédien، un jeune comédien ما شاء الله، يعني في تونس قاعد ياخذ في succès sur les réseaux sociaux زاد على الفيسبوك والانستغرام والتيك توك également. donc مهدي باش يكون العرض نتاعو في مسرحية توسكي اللي هي لعبها déjà في تونس المسرحية هذه، وعمل déjà complet يعني في المسرح البلدي. donc فما برشا طلب من جمهور. فما برشا نجاح، وحسب معلوماتي اللي قاعدة زاد كيف كيف يعرض في بلجيكا حاليا. exactement، توا عنده في بلجيكا، والاسبوع المقبل يكون معنا ان شاء الله في باريس يوم الاحد من 5 نتاع العشية ل 8 نتاع الليل. هذا فيما يخص العرض الاول اللي هو يوم 1 جوان. donc 1 جوان كما قلت لك العرض الاول والثاني كلهم يعني بمناسبة العيد يكونوا festifs. donc فيهم partie اولى مع ال comédien. le 1er juin باش يكون كما قلت مهدي البشترجي، وال partie الثانية باش يكون فيها جو تونسي 100%، معناتها غناء وجو تونسي احتفالا بالعيد. وبعد يوم السبت 7 جوان باش يكون زاد معنا فيصل الحضيري في سهريه يعني في نفس المكان في صاله رويال بالاس جوانفيل لو بان، بعد ال RER نتاع جوانفيل لو بان. فما parking، فما معناتها tous les accès possibles. صاله حلوة ياسر. ال comédien زاد ما شاء الله تعرفوه، يعني هذا retour نتاعو، جاتو فترة فيصل يعني ما خدمش بعد شوية، بعد شوية لامور عائلية، يعني كون عائلة مبادير، وتوا نرجع يعني على الساحة بعمل جديد اسمه كاستينغ. كيف كيف فيصل ما شاء الله يعني بدا العمل نتاعو، عمل المسرح البلدي زاد كيف كيف guichet fermé، وتوا بدا يعمل في جولة يعني اوروبية بداها من نيس. le 29 باش يكون في اسن يعني في المانيا، ومعنا احنا باش يكون يوم السبت 7 جوان من 8:30 نتاع الليل ل 11:30 نتاع الليل، سهره كيف كيف حلوة برشا، جزء اول مع فيصل وجزء ثاني جو تونسي. هايل برشا، يعطيكم الصحة يا رامي، خاصة انكم تحاولوا تختاروا كما نقولوا احنا العروض الفنية الناجحة اللي لقات نجاح في تونس اليوم في بلاصة معناها التونسي المغترب ما عادش يحس بالغربة، كما نقولوا العروض تجيه لحد يديه، معناها يمشي juste يحضر. c'est bien على هذا الاختيار. exactement، يعني هما حتى هما يعني الفنانين حتى في الباجات نتاعهم وين ما يعرضوا حاجة ولا وين ما يحطوا معناتها des séquences على الباجات، ديما عندهم طلبات وينكم، وقتاش تجيونا لباريس، وقتاش تجيونا في المكان الفلاني، في ليون، في باريس، في كذا في كذا. فما برشا طلب في باريس، ماك تعرف ماهر الجالية يعني اكبر عدد من الجالية معناتها ما شاء الله في باريس 700,000 يعني تونسي في باريس والضاحيه الباريسيه ما شاء الله. donc متعطشين للاعمال التونسية، وقت فما succès يمشي في تونس ماذا بهم كان يشوفوه لهنا. donc احنا حاولنا نجتهدوا، حاولنا نجيبوا لهم les deux grands succès du moment، وان شاء الله يعجبهم، وان شاء الله يكون الاقبال يعني بكثرة والناس الكل تتفرهد، ويكون جو يعني نتاع عائلي ايضا، وجو بتاع عيد ان شاء الله. جو تونسي. احنا ماذا بينا نشوفوا العروض هذه على طول العام يا رامي، مش كان بمناسبة العيد، عيد الاضحى، على خاطر كما تعرف راهو التونسي تونسي فنان ويحب يتبع العروض الفنية المهمه، وعندنا برشا، عندنا ما شاء الله عندنا برشا فنانين توانسة يستحقوا انه يكونوا حاضرين. اكيد احنا المجال مفتوح يعني لجميع الفنانين التوانسة اللي يحبوا. عندنا فنان اخر نخليها مفاجاه، معناتها زاد باش يجي معنا، مش في الفترة هذه mais un peu plus tard. juste معناتها les difficultés اللي نجموا يكونوا هما في الفيزا ماهر، يعني فيصل ومهدي عندهم فيزا نتاعهم ouverte، هيك علاش نجمنا ننظموا معهم يعني باش يجيو في délai معناتها مش طويل برشا. لكن عندنا زوز اخرين مثلا يلزمهم فيزا وطولت الحكاية وما نجموا يجيو معنا كان بعد الصيف ان شاء الله. لكن نوعدوا انه متابعين الكل بدينا في برنامج باش نقدموا لهم معناتها المبدعين الكل اللي يكونوا في تونس، نحاولوا نجيبوهم من باريس، وعلاش لا عرض واثنين وثلاثة اذا كان فما طلب، يعني مستعدين باش نعاودوا العروض هذه معناتها في اوقات اخرى ان شاء الله. في اوقات اخرى وفي مدن اخرى. نعرفوا اللي توانسة موجودين بكثرة في ليون، في مارسيل، في بوردو، donc علاش لا؟ وجمعية التونسيين بالخارج هذه فرصة زاد نقدموا نداء يمكن للسلطات اللي تنجم تعاون في حكاية الفيزا هذه، خاصة للفنان اللي هو عنده رسالة فنية ويحب يوصلها للجمهور نتاعو وين ما كان. donc ماذا بينا شوية تسهيلات في حكايات كيما هذه. يعطيكم الصحه. اكيد يعطيك الصحه، وانا نظن صوتي ليك يعني في الموضوع هذا. اكيد انه شيء مهم جدا باش نقربوا يعني ال culture التونسية للجاليه نتاعنا et inversement. يعطيك الصحة يا رامي. يمكن نحب في اخر سؤال ناخذ اكثر détails على هل الحفلات اللي باش تصير الجمعة الجاية في باريس، le premier و le 7 ان شاء الله، وين نجموا نلقاو les détails، وين نجموا ناخذوا les tickets نتاعنا، وين نجموا نريزيرفيو؟ Alors ال réservation en ligne موجودة في ال page نتاع الجمعية الوطنية التونسية بالخارج، تلقاوها زاده مع الباجات نتاع les comédiens. مهدي البشترزي pour le 1er juin تلقاوها على الباجات نتاعو، فيصل الحضيري pour le 7 تلقاوها على الباجات نتاعو également، وعندنا point de vente في كافيه الزعيم في دار تونس، خاطر فما برشا طلبه زاده يحبوا يحضروا، donc خلينا لهم معناتها un point de vente غاديكا. واحنا في ال week-end هذا حاضرين زاده في المعارض، فما معارض نتاع توانسة في سوق الحباب في بحذا Tour Eiffel في ال 15، فما مسكن اكسبو في Porte Champéry كيف كيف، يعني توانسة موجودين فيه احنا، وفما حتى زاده في Beffroi de Montrouge فما un salon arabo-amazigh فيه زاده توانسه، donc موجودين زاده الجمعية نتاعنا ونبيعوا في les tickets هذوما نتاع الحفلات هذوما. تنجموا تلقاونا في المعارض هذم، تنجموا تلقاونا في الانترنت، وتنجموا تلقاو مباشرة على الباجات نتاع les comédiens. يعطيكم الصحة يا رامي، برافو على هذه المبادرات الحلوة اللي فيها تشجيع المبدعين التوانسه، وكيف كيف زاد انه التونسي اللي عايش البرا ما عادش يحس بالغربه. نعرفوا اللي برشا ناس مع غلاء الاسعار نتاع الطائرات والمروحه تونس ولات العباد تتفادى شوية تروح في الصيف، donc حاجة باهيه انه اليوم العروض تجيك لحد يجيك في فرنسا، تنجم تمشي تحضر وتبدل جو كما قال رامي، جو عائلي، تنجم تمشي انت والعائلة وال famille تتفرهد وتعمل برشا جو. شكرا لك يا رامي، خلي كلمة الختام. شكرا انت ماهر زاد على الاستضافة، شكرا للمستمعين الكل، البرنامج هذا نتبعوه زاد. يعطيك الصحة، حبيت نشكرك ونشجعك ونشجع الإذاعة زاد على ما تقدموا لصالح الجالية باش تقرب لهم المعلومة وباش تشجعهم زاد باش يكونوا حاضرين في الفعاليات هذم الكل، وإن شاء الله نشوفوكم يوم 1 جوان ويوم 7 جوان également. عملنا اسعار زاد مناسبة جدا تلقاوها على les pages اللي قلناه لكم، ومرحبا بالناس الكل. شكرا ليك، يعطيك الصحة رامي. donc قبل ما نتعداو للفقرة الموالية نخليكم مع فاصل غنائي ومن بعد مواصلين Horizon حتى لل5 تاع العشية.